الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذا القرآن مأدبة الله فكلوا منه ما استطعتم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوتي الإسلام ويا رفقاء دربي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما هو المعلوم لديكم بأني قد كلفني رفقاء دربي بتقديم كلمة وجيزة حول جهود علماء الإرشاد في فهم القرآن، فها أنا أمامكم سمعا وطاعة. طيب، بارك الله فيكم. أن الله تبارك وتعالى بعث نبيه صلى الله عليه وسلم في زمن كان الشرك فيه عاليا خفاكا في كل موضع، حتى وبيت الله عز وجل كان مملوءا عن الأصنام والأوثان، فغير رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الكفريات والشركيات ببيان التوحيد. فعلى هذا المنظور لو نظرنا إلى قارة الهندية كان الإسلام فيه بديلا عما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. لو قلت كان الإسلام فيه مخالفا لما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم لما كان خطأ. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان في القارة الهندية لا يزال يدعى بعالم الغيب وبمتصرف وبنور من نور الله عز وجل، وكان العكوف إلى القبور والنظور على غير الله عز وجل باسم حب النبي وحب الأولياء عامة. وبالجملة كانت الشركيات بتمام صورها وأشكالها التي روجها المشرك العرب موجود في مسلمي بلاد الهند، ومع ذلك يرون لأنفسهم شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الحشر. فيا لله ولغربة الإسلام. فعند ذلك لما حاول العالم العبقري حسين الألواني رحمه الله تعالى هذه البيعات الشركية، فوصل إلى موضع ما وصل ما إليه الشيخ الشاولي الله رحمه الله تعالى، وقال: ما لهذا الداء العزال إلا دواء القرآن. وعين بعد تفكر عميق دورة للقرآن العظيم في شهر شعبان ورمضان، ولكنه حاول الشيء على هذا الأمر مع شيخه رشيد أحمد الجنجوحي رحمه الله تعالى بإرسال الخط إليه، فأجاب وقال له: فكر حسن، ولكن انتبه، لا تقلد القرآن بكتب التفسير، وقلد كتب التفسير بالقرآن. وهذا المنهج في القارة الهندية منهج أنيق سهل لفهم القرآن ومسلم عند الجميع من غير مثال سابق. وبهذا المنهج قامت نهضة من علماء الإرشاد بحمد الله تدرس القرآن، واستحضرت لديهم جميع ما يحتوي كتاب الله عز وجل من المزامين، وتستدل من جميع كتب التفسير قديما وحديثا وتحاول عليها، ثم تقدم ما فهم من القرآن. وكان فهم القرآن لديهم وصل إلى هذا الحد، فكانوا يستدلون في فهم القرآن من الأحاديث المباركة جرحا وتعديلا، ومن أقوال الفقهاء فقها ومسائلا. ومن أهم الخصوصية من بين الخصوصيات وما يمتاز بها وما يدور بها رحى القرآن مسألة التوحيد. ويبين لمعلمي القرآن: خير الحديث كتاب الله، أو خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا الذوق والحس والوجدان والحيوية قد أتى بثورة نجت أمة الإسلامية عن الكفر والشرك والبدع، وقضى على الجاهلية بكل صورها، وبدل الدين المصنوع بالدين المحمدي، وأسس تاريخا عالميا في العالم الإسلامي بل في العالم العربي. وبهذا الشكل نشأت مدارس أخرى فقهاء وقراء وبلغاء والمحدثين، ونشأت مدارس الإرشاد في قرن الواحد مفسري القرآن تحت أشراف التنظيم. وليس التفسير فحسب، بل التفسير بفهم يسير بامتداد تاليف 150 كتابا لتيسير التفسير.
وليس التأليف والتصنيف فقط، بل بشكل الدراسة على نهج مميز عن أمثالها. وخصص لهذه الدروس من بين الشهور شهر شعبان وشهر رمضان، ويكون عدد المشاركين في هذه الدروس ألوف من الرجال والنساء. ولا سيما درس البنجبير له ميزة عظيمة في هذا القرن، ولم يرسم لنا التاريخ حلقة القرآن منذ من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا، مشتملة عددها 8000 المشاركين. غير هذا القرن وهذا البنجبير الذي هو منبع هذه الجماعة، كانت حلقة القرآن والمشاركون فيها قرابة 8000. ولا ندعي على هذا فحسب، بل يعترف على هذا أعداؤنا وأعداء الإسلام. والعجم لا تعترف على هذا فقط، بل العرب تعترف. كيف لا تعترف ومؤسس هذه الجماعة جعل حياته حياة بدراسة القرآن؟ ومن وسائل المشهورة مما تلي: ما كان موتي أن تدفنوني في التراب، ولكن موتي ترك دروسكم للعالمين. إخوتي الإسلام، وأما نحن فأيضا جعلنا حياتنا بدراسة القرآن، لأن السائس لهذه الجماعة هو شيخ القرآن، ومركزه موسوم بدار القرآن، وهوايته الثورة القرآنية. فإن كنت تريد الثورة القرآنية فالزم نفسك بهذه الجماعة وارتبط بها والتحق بركبها. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إخوتي الكرام، هذه خلص ما كلفت بتقديمها، وأنا أخوكم حسين خان يوسف زي، الدارس في قسم النظام العالمي. وأخيرا، وأستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم، والسلام.